عسلامة، c'est la chaîne de la page Facebook au naturel. رجعتلكم اليوم باش نوريكم كيفاش تعملوا un démaquillant biphasé 100% naturel et 100% fait maison. Donc تستحقوا حاجة تحطوا فيها. أنا نستعمل فيه هدايا ديما نعمل فيها de toute façon الديماكيون هذايا كانت متاع ان سيروم متاع شعر. تستحقوا ماء ورد، هذا خديته من المغازان ب 2700، استعملته قبل وعجبني دونك عاودت خديت منه. تنجموا تستعملوا نيمبورط كيل هيدرولا دو كامومي، هيدرولا دو بلوي، هيدرولا معرفش اي هيدرولا تلقاوها كونفونابل للبوم تاعكم وتحبوا تستعملوها تنجموا تستعملوها. انا جي في معناها حبيت جو في دو بلو سامبل وحاجه اكسيسيبل للناس الكل اللي هو لو دروس. نستحقوا لويل دوليف كيف تنجموا تستعملوا لويل داموندوس، تنجموا تستعملوا لويل دو ريسين، l'huile de pépins de raisin, n'importe quelle huile تلقاوها تمشي مع البوب تاعكم وتحبوا تستعملوها. تنجموا زاده تعملوا ان ميلانج نتاع دي زويل ديفيرونت. تنجموا اما بون كي العاده نحب نعمل دوبوي لو بلو اكسيسيبل بوسيبل اللي هو l'huile d'olive نلقاوها في الدار الكل ديما موجود. En plus, l'huile d'olive, c'est un adoucissant au col, donc c'est très bien. كي تبداو باش تعملوا دي معناها كونتيتي صغار كي من هكا، انا بيرسونيلمون نستعملوا انا وليت اختي تستعملوا معايا. دونك نعمل قدنا كي منعرفش قداش تهز هذه بالضبط والله نسيت، نتصور 50 مليلتر نتصور ولا 100 مليلتر بون ما نعرفش. اما الدبوزه هذيا تشدني جمعه انا واختي. دونك ما يقعدش الوقت فريمون باش تتهلك والكل، خاطر لي برودوي ناتوريل جينيرالمون ا نو با كونسيرفي اكثر من جمعه ونص. سينو لي زويل غانسيس وكل، دونك انا ما يقعدليش الوقت الحق باش تتهلك. كان تحبوا تعملوا دي كونتيتي اكبر تنجموا تستعملوا دي كونسيرفاتور. فما باغ اكزومبل لو كونسيرفاتور هذا كوزغارد خديته من ارومازون، سي ان سيت فرونسي يبيع tout ce qui est en rapport avec l'aromathérapie والكل. j'adore le site ندخل ونهبل عيني تحويل بالرسمي معناتها. C'est un antibactérien et frangicide et c'est un c'est un conservateur de maquillage. تنجموا تستعملوا la vitamine E. La vitamine E c'est une huile قبل كل شيء و c'est un antioxydant, elle évite le rancissement des huiles. Donc هذه généralement شنو نستعمل كي نعمل المكياج هذايا. وإلا تستعملوا l'extrait de pépins de pamplemousse كيف c'est un conservateur naturel. La bonne nouvelle اللي اكتشفتها dernièrement مستنسة نكمل من عند ارومازون à travers la page توصي شي حاجة. اما dernièrement اكتشفت لي ارومازون ما تستحقش اون كارت انترناسيونال باش تعدي مع عندهم كوموند، خاطر في بالي اللي هما معناها يبعثوا لي كوموند لتونس. لي فري دو بور سون دو 14 اورو هكاكا، وكي تشري او دسو دو 90 اورو لي فري دو بور يوليو غراتوي. بون لاباري قصت عليا خاطر الكارت ميموار نتاعي تهز كان 2 جيجا، دونك في الفيديو تتعب فيسا. دونك لا بون نوفيل اللي فرحتني انا بيرسونيلمون على الاخر اللي كنت نحكي فيها اللي هو لو سيت ارومازون. pour commander sur le site Aromazone ما تستحقوش une carte internationale، تنجموا تعملوا ان فيرمون انتربانكير من البنك نتاعكم هنا من تونس للكونت بانكير نتاع ارومازون. لي فري دو بور لتونس سون دو 14 اورو، كي تشريو فوق 90 اورو نورمالمون ولا 95
Les frais de port sont gratuits. J'ai passé une commande dernièrement. Si ça vous intéresse, je ferai une vidéo ولا حاجة هكاكا. دونك الدبيبز اللي تستعملوهم في الكوزمتيك ميزون، الحكوك ولا الدبيبز ولا اللي هو ديما يا تعقموهم بالالكول يا كيما نعمل انا نغليهم في الماء بالكدا كيما تعملوا نعرفش البيبغون تاع البيبي اللي يتغلى في الماء باش يتعقم الكل. يبدا فماش ريسك دو بكتيري تو. دونك اول حاجه باش ناخذ لو دروس وباش نعبي شطر الدبوزه باللو دروس. دونك تستحقوا نورمالمون قمع. انا باش نعمل اقل من شطر الدبوزه خاطر جينيرالمون مسنسه كي نعبيها برشا دوكو يولي ما عادش يحب يتخضخض. وشطر الاخر بال الhuile d'olive. فوالا هي عبيتها اكثر من اللازم مي بون سي با غراف. كان باش تستعملوا مثلا لا فيتامين او والله تنشوف لكم كانت تتباع في لي فارماسي في تونس، اما نتصور سي ان برودوي اللي يتباع في لي فارماسي في تونس. باش تستعملوا ان كونسيرفاتور فيتامين او ولا لو كوزغارد ولا اللي هو تحطوا دو غوت sont largement suffisantes. Donc فوالا مشيت نجيب فيه شويه قطن. دونك هو كيفاش يبدا وكي يتخضخض يولي هكا نفس البرانسيب نتاع تاع ديماكيون بيفازي اللي يتباع في لي كونط سورفاس و في لي بوتيك. دونك مشيت جبت شويه مكياج زيده باش نعمل لكم نوريكم عملتها كيفاش. دونك باش نحط دو تو اي دو ريان روج ليفر فوالا نرش شويه ايلاينر شويه ماسكارا جو سي با نحط شويه فا بابير نوار فوالا. دونك كيما قلت لكم تاخذوا ريتوه من بعديك يرجع معرفش كنت نجمو تشوفوا هكا من بعد يرجع الماء وحده الزيت وحده. دونك نخضخض نحط في قطنه فوالا فوالا. كاينو ما كاين فما حتى شيء فوالا كله. دونك استعملت برشا انواع نتاع ديماكيون، استعملت دو تو دو ريان رخيص الغالي، فما اللي عجبوني فما اللي عجبوني اقل. فما انا مشكلتي اللي عندي دي زيو الرجيك دونك وسنسيبل على الاخر، اقل حاجه تحرقني في عيني. دوبوي كو بديت نستعمل هذا عندي 4 موا هكاكا. اول حاجه ما نصرفش فلوس على ديماكيون، نشري كاين لو دروز اللي هو شوفوا كاني ما استعملت شيء مازلت لي حليته خاطر اللي هو ما يتكلفش
برشا 2700 سي ريان دو تو ويشدني برشا ديجا نستعملو حتى في حكاية أخرى في دي ماسك والكل و افيكاس على الاخر. قلت لكم اختي زاده ولات تستعملوا معايا معناها ça doit être efficace. Votre peau est toute douce après. الناس يخافوا من الزيت elle n'est pas vraiment l'huileuse كأنك غسلت وجهك بالزيت. Vous devez certainement après معناها تنظفوا وجهكم avec votre savon ou elle a votre nettoyant de visage. اما vraiment ماهوش كلي يخليلك وجهك مزيت على خاطر ما فماش زيت بركه فما زاد. Bon voilà, ان شاء الله تعجبكم la vidéo. ان شاء الله ce tutoriel, ce DIY يكون لكم intéressant et pratique. Comme vous voyez أنا هنا حطيت شوية زيت أكثر من الموارد. de préférence تحطوا قد بالضبط. أما bon j'ai pas pu contrôler maman. تنجموا زاده تحطوا quelques gouttes de l'huile de citron في الديماكيون نتاعكم مع وقت اللي تحطوا الفاز اكز وقت اللي تحطوا الموارد تحطوا معاه quelques gouttes de l'huile de citron. L'huile de citron c'est un peeling naturel, c'est un éclaircissant de peau كل en plus يعطي هكا une touche de fraîcheur démaquillant. جربته انا قبل pourtant j'ai la peau extrêmement sensible ما حرقليش عناية ما حرقليش وجهي والكل sauf que ما عادش نحطه خاطر ساعات لقيت روحي نستعمل ديماكيون في الصباح كي نلقى هكا ما نعرفش ساعات نروح نرقد طول و vraiment نبخل باش pour me démaquiller كي تبدا هكا une longue journée والكل. Du coup الصباح نقوم je me démaquille. Le citron est photosensible ما لازمكش تعمل سيترون حاجه فيها سيترون معناها وتخرج للشمس على خاطر tout simplement وجهك يكحل. donc هذيك علاش ما عادش نحطو. mais si vous voulez le faire vous pouvez certainement le faire sauf que ما تستعملوش في الصباح وهكاها. donc voilà c'est un démaquillant تسحقوا فيه كاين deux ingrédients pratiquement موارد وزيت زيتون. Vous pouvez le personnaliser, ça c'est sûr. Bon voilà, à la prochaine. Vous pouvez vous abonner. Comme d'habitude, je vous mets le lien de ma page au barre d'infos ou à la prochaine vidéo. Salut!